ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد واهتدى ومن يعصهما فإنه قد غوى وإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا إن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وإن خير الأمور عوازمها وشر الأمور محدثاتها كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تعالى في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين صدق الله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برادران اسلام، گزشتہ چند جمعوں سے کامیاب زندگی کے ان رہنما اصولوں کا ہم مسلسل تذکرہ کر رہے ہیں
جو کائنات کے کامیاب ترین انسان محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تہذیب نے، آپ کی شریعت نے، آپ کے دین نے، آپ کی تربیت نے ہمیں سکھلائے اور بتائے۔ دنیا کی زندگی کو خوبصورت بنانے کے لیے، آخرت کی زندگی کو کامیاب کرنے کے لیے میرے پاک رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلے جس چیز کو لازمی قرار دیا ہے وہ ہے ایمان اور اس کی پشت پر عمل صالح۔